السلام عليكم بنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو كما وعدتكم غادي يكون après فيديو ديال الولاده. عاد كتاب نديرو اليوم، راكم عارفين مع الحياة الجديدة يلاه كنولفو. كنصور لكم دابا حتى نعس ال bébé عاد قدرت نصور، نتمنى ما يفيقش في وسط la vidéo. المهم هاد الفيديو كما قلت لكم تتمة ديال الفيديو اللي قبل ديال الولاده، نعاود لكم التجربة ديالي وحتى des questions، نجاوبكم على des questions اللي سولتوني في الفيديو اللي قبل. سولتوني بزاف les questions، نحاول نجاوب على quelques questions ونعاود لكم على كيفاش دازت الولادة en détail. اول حاجة غادي نبدا كيفاش زعما ملي حملت، كيفاش داز، كيفاش شبعت مع الطبيب، كيفاش كانت l'expérience ديالي، كيفاش لقيت كيفاش ال procédure هنايا في l'Ontario. اول حاجة فاش كتعرفي راسك حامله كتمشي لل walk-in clinic اللي هو Appletree عندنا هنايا في l'Ontario. انا ما كنهضرش على كيبيك حيت انا ما عايشاش في كيبيك وما عارفاش زعما كيفاش داير زعما l'expérience ديال الناس اللي في كيبيك. المهم انا كما قلت لكم فاش عرفت راسي حامله مشيت ل Appletree، شافني médecin عادي généraliste، زعما شافني وداكشي، قلت له راني حامله وهادشي، دار ليا واحد le test. من بعد هو référاني لسميتو ال gynécologue. خدا شوية ديال الوقت لانه هذاك اللي شافني في الاول كان سافر، خدا congé ومشى، donc ما مشيتش directement عند ال gynécologue، بقيت كنتسنى شي quelques semaines، شي 2 semaines بحال هكاك. ومن بعد عاد عاودت مشيت ل Appletree وشافني طبيب واحد اخر هو اللي référاني ال gynécologue اللي تبعت معاها من الشهر الاول، ماشي الشهر الاول، الشهر الثاني. انا déjà عرفت راسي معطلة حامله الشهر الثاني حتى تقريبا 6 mois. من بعد 6 mois هي صيفطاتني l'hôpital Montfort لعند الطبيبة اللي تبعت معايا واللي هي اللي ولداتني. صافي بقيت متبعة معاها ديك pendant 6 mois كامله. كنت كديري l'échographie اللي اصلا ما كديرهمش بزاف، je crois deux fois في المرة الاولى، ومن بعد كديرهم قال في، لا ماشي في المرة الاولى، في 12 semaines، ومن بعد كديرهم فاش كتبغي تعرف le sexe ديال ال bébé في 5 شهور، 20 سيمانه عاد كتقدر تعرف le sexe ديال ال bébé هنايا في كندا. بنات كندا راه عارفين هادشي. صافي من تما مشيت l'hôpital Montfort، تبعت معايا طبيبه تما gynécologue، هي بقات كتشوفني deux fois par mois تقريبا. من بعد بقات كتشوفني كل سيمانه. فاش قربت نولد بقى في ديك النهته ديال، عرفتي، اسمحوا لي راه باقا يلا كن récupérer. صافي بقيت معاها، تبعنا كلشي هو هذاك. ارنا فاش قربت الولادة تعطلت انا كيف ما عارفين، 41 سيمانه و 3 jours عاد ولدت. فاش قربت بقات كتشوفني chaque lundi، كل سيمانه كل سيمانه كل سيمانه. انايا le cas ديالي اصلا هنايا ما كيقولوش لك اول مرة غتولدي، كيقولوش لك واش باغا césarienne ولا باغا naturelle، صافي directement عندهم كلشي naturel voie basse، ما كاينش داكشي ديال حقا كيخيروك، من غير الا كنتي déjà césarienne وعندك شي risque ولا شي حاجة غادي تولي césarienne. ولكن بزاف البنات زعما كنعرفهم واخا كانوا والدين césarienne في المغرب ولدوا هنايا naturel. هادشي اللي كاين، من غير هي اللي بغات تولد césarienne كما قلت لكم. صافي ملي قربت تقريبا شحال 39 سيمانه شافتني الطبيبه، وقال 40 ماشي 39، شافتني كلشي هو هذاك، قالت لي راه ال bébé الراس ديالو مقبل، كلشي هو هذاك، le col محلول ب 2 سنتيمتر، يعني مازال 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 خاص مازال نصبروا شويه، ديري des exercices، تمشاي، هادي هادي. effectivement بقيت كنجي انا صافي وليت جالسة على احر من الجمر باغا غير نولد. كنجي كندير des exercices، كنطلع في الدروج، كندير des exercices بديك البالون، كنتمشى. المهم انا ما كنتش كنتمشى بزاف لانه نتوما عارفين الثلج وداكشي، كنت كنتمشى غير في ال couloir ديال العمارة ولا كنمشي لشي مول كنبقى ندور، ولكن كنت كنطلع في الاخر بقيت كنطلع في الدروج بزاف. واحد البنيته سولتني في انستغرام نيت، قالت لي عافاك شنو النصائح، انا ما نقدرش ندير الرياضه، رجلي كضرني وبغيت نولد naturel. شوفي كتبان لك كذاب، واخا تاكلي اناناس، واخا تاكلي التمر، واخا تاكلي ما نعرف شنو دوك les tisanes وكلشي، خاصك تحركي، خاصك تمشي، خاصك تطلعي في الدروج وديري des exercices بال ballon. هادو هما اللي ينفعوني، انا ما نكذبش عليكم، انا نعطيكم les astuces اللي ينفعوني. صافي رجعت عاوتاني السيمانة الاخرى. باقي le col 2 centimètres، والو، كتقول لي 2 centimètres et quelques. المهم ماشي شي حاجة اللي واو. الوجع ما بغاش يجي. imaginez، صافي 41 سيمانه كيجيني وجع خفيف وكيمشي، كيجيني وجع خفيف وكنقول انا يمكن ما يجينيش الوجع. صافي، قالت لي الا ما جاكش الوجع غادي نقيدوك في واحد la liste، شدي النوبة باش نديرو لك provocation، يعني باش نديرو لك وجع اصطناعي. انا داك الوجع الاصطناعي كلشي كيقول لي راه صعيب، راه هذاك باغا ن éviter le maximum، زعما باش نتفاداه، ولكن قلت صافي الا كتاب راه صافي غادي نولد، المهم غير نتفك على خير. صافي، واحد الليله، نعم سيادي، كان امتى؟ le 5 جانفيي جاني الوجع، ماشي بحال الوجع اللي كان كيجيني قبل. جاني الوجع مع ديك 2 الصباح، 2 الصباح بداني الوجع. انا من طبعي زعما كنصبر شويه، فهمتوا؟ كان ماشي دغيا كنستسلم، كنصبر شويه. صافي، جاني وجع مع ديك 2 الصباح، بقيت متكيه، فقت هادي كنحاول نتلف، غادي وكيتجهد. صافي كنتكا، غادي وكيتجهد. وصلت ديك 5 الصباح وانا نقول لراجلي يلاه نمشيو l'hôpital. صافي مشينا. ملي مشينا يا سيدي، دخلت، قلبتني l'infirmière، عيطت للطبيبه ديالي. heureusement الطبيبة ديالي كما شفتوا في ال vlog اللي قبل كانت permanence، الحمد لله. اصلا هي فاش قلبتني نهار الاثنين قالت لي راه انا غنكون permanence ثلاث، قالت لي غنكون ان شاء الله تقدري تولدي. قالت لي انا راه شاكه انك تولدي soit اليوم بالليل، soit غيجيك الوجع اليوم بالليل، soit ثلاث. صافي، دارت لي واحد l'examen كيديروه بزاف، راه نتوما تكونوا عارفين، سميتو membrane sweep. كتقلبك بواحد الطريقة باش هي كتزيد لك الحظوظ ديال انك يجيك الوجع. effectivement هذاك l'examen هو اللي وقيلا زاد ليا الوجع. وزيد عليها انني فاش جيت من عندها نهار الاثنين بقيت كندير les exercices، بقيت كنطلع في الدروج شي اربعة المرات، عندي سبعة طبقات، راكم شفتوني، بقيت كنطلع ونهبط، نطلع ونهبط، وكنتمشى، وجيت كندير des exercices بال ballon. صافي، هي باش جاني وجع كما قلت لكم. صافي، دخلت كما قلت لكم باش جاني مع 5 الصباح، مشينا l'hôpital. سمحوا لي راه كان هذا، المهم نتوما راكم متبعين معايا. مع 5 الصباح مشينا، قلبتني l'infirmière، قالت لي oui les contractions كاينين ومنتظمين، chaque 5 minutes كيجيو les contractions، ولكن هادوك les contractions مازال خصهم يتجهدوا، فهمتوا؟ بما انهم يعني مازال يقدروا يتزادوا باش انني نولد vite fait. وديك الساعة انا ما كنتش ناعسه، تخيلوا 5 الصباح، اصلا ما نعستش، بقيت هكاك فايقه الليل كامل كنتوجع، و5 الصباح مشيت عندهم، ما كنتش ناعسه، la fatigue باينة عليا. وانا وقلبت ليا la tension، لقات la tension هابطه. قالت لي شنو غادي نديرو دابا؟ هو اننا هضرات bien sûr مع الطبيبة ديالي، قالت ليها غادي تعطيها واحد le médicament بحال المخدر، دارتو ليا في injectاتو ليا، كيديروه لك في الفخذ ديالك شويه، ديك البره شوية قاصحه. صافي، وقالت لي غادي ديري هاد ال médicament غي calmerك شويه، واحد 4 السوايع غتنعسي و les contractions ما تحسيش بهم بزاف، en attendant يتجهدوا les contractions. بعد 4 السوايع غنشوفوا، الا تجهدوا غتدخلي تولدي، الا ما تجهدوش ديك الساعة غنشوفوا واش كاينه la possibilité ديال اننا ندخلوك نديرو لك وجع اصطناعي. effectivement دخلنا لواحد la chambre، ديك la chambre اللي وريتكم نيت في ال vlog اللي فات. بقينا فيها دوك 4 السوايع فيها، زعما chambre ديال سميتها pré-travail. المهم بما تجهد عليك الوجع. صافي، دوك 4 السوايع وانا ناعسه وبقيت كنحس ب les contractions. تخيلوا même داك المخدر راه بحال سكرانه، ولكن en même temps انا راه ناعسه ما قادراش نحل عيني، ولكن كنحس ب les contractions. صافي، فاش سالاو 4 السوايع قلت لراجلي راه باقي les contractions، غير قول ليها راني باقي فيها les contractions. صافي، جات عاودت قلباتني عاوتاني، automatiquement دخلاتني la chambre باش نولد، باش يبدا الخدمه. صافي، سولوني، قالوا لي واش بغيتي ال péridurale؟ غير باش تعرفوا البنات، اي حاجة كيسولوكم عليها قبل اي حاجة وكيعطيكم تسني وكي insister وكيشرحوا لك شنو ديك الحاجة عاد كيديروها لك. مثلا ال péridurale انا سولوني بزاف المرات، تخيلوا سولاتني l'infirmière، سولاتني وحده اخرى، عاد جا سولني السيد الطبيب اللي غيدير ليا ال péridurale، جا بقى كيسولني وكيعطيني نقرا دوك الوراق وكيشرح ليا ها هما les inconvénients، ها هما les avantages، ها شنو ها شنو ها شنو. ب les détails. وانا اصلا انا داخله، من اللي داخله وانا باغا ندير péridurale، لانني مقلبه عليها وسامعه عليها وبزاف الناس هاضرين عليها وصحاباتي داروها. رحمه سيدي ربي درت ال péridurale. كما قلت لكم، كاينين بنات اللي ما باغينش يديروا péridurale، من حقهم، قادرين يصبروا، قادرين يسبورتيو هذاك الحريق وعندكم اجر bien sûr. ولكن انا كنت عذبت بزاف بالحريق، du coup قلت اللهم ندير péridurale ونعطي الجهد. Effectivement دخلت، داروا لي ال péridurale، من موراها les contractions بقاو هكاك بنفس le rythme، كل 5 دقائق كل 5 دقائق. ولكن قالوا لي باش نعجلوا الامور وداك الشيء غادي نزيدوا لك شوية ديال الوجع اصطناعي، غنانجيكتوه لك. يلاه داروا واحد الكمية ديال الوجع اصطناعي، يلاه داروها، le bébé ما تفاعلش مع ديك الوجع الاصطناعي، ما تفاعلش معاه. القلب ديالو بقى غادي وكيهبط كيهبط كيهبط. هما تخلعوا. المهم واحد l'expérience كانت هذيك، هذه هي النقطة السوداء في هذا الموضوع. تخلعت شويه، تخلعتنا بزاف. صافي انا فاش شفت هكاك وبداو كيعيطوا l'urgence، تجمعوا عليا كاع الاطباء، les infirmières تما، ياك شنو واقع؟ شنو واقع؟ Le bébé قلبو بدا كيهبط. بداو كيبدلوا ليا ال position ديالي، تكاي هكا على بحال غتكاي هكا باش ال position ديالو تبدل، باش قلبو يبدا يضرب. المهم حبسوا داك الوجع الاصطناعي هو الاول بعدا، قبل ما يديروا هادشي حبسوه، ان عرفوا هو السبب. حبسوه صافي وحاولوا يقادوا لي ال position، حتى من بعد شي 30 minutes ولا اكثر عاد رجع ليه القلب ديالو كيضرب مزيان، عاد شوية انا ارتاحيت. المهم بقيت انا واحد 30 دقيقة وانا دايرة واحد الحركة كلي بعدا، خيوطه هنا وهنا، ودركم عارفين داكشي تساوم وكذا. عاد القلب ديالو بدا كيضرب كما قلت لكم، والطبيبه قالت لي صافي غنحبسو، ما غاديش نديرو ليك الوجع الاصطناعي، غتبقاي بالوجع ديالك فوق ما ولدتي. المهم غتبقاي بالوجع ديالك، حنا ما عندناش مشكل فوق ما ولدتي. قلت لها شحال هادشي يقدر ياخذ الوقت؟ قالت لي الوالدة ديك الساعة كانت محلوله، le col كان محلول ب 4 centimètres je crois. قالت لي كل سنتيمتر كياخذ ساعه، خاصك ساعه، خاص الوالدة توصل ل 10 سنتيمتر عاد نقدروا نبداو الخدمة باش تبداي تولدي. صافي بقينا كنتسناو، والحمد لله لحسن الحظ هو انه les contractions ديالي بداو كيتجهدوا بوحديتهم، فهمتوا؟ بداو كيتجهدوا اكثر واكثر بوحديتهم، يعني ما احتاجيتش كاع الوجع الاصطناعي. وحاجه اخرى هو ان ال bébé كان فات الوقت ديالو، راكم عارفين 31 سيمانه، 41 سيمانه و3 ايام. حاشاكم دار كاكا لداخل، donc sûrement غادي يشرب الماء ديال السقيه هكاك. Donc قالت لي راه شنو ما تخافيش، déjà غادي يجيبوا واحد الطبيب ديال respiration يكون sur place، une fois هذا غيقلبوا واش كلشي مزيان. Donc حتى هذيك كانت ستريساتني شي شويه. صافي ما كاملاش شي ساعتين ولا 3، صافي كلشي كان مزيان، le col تحل مزيان، كلشي هو هذاك. صافي الطبيبة قالت لي voilà غنبداو الخدمه. كيف ما شفتوا ما خداش الوقت بزاف، الحمد لله عطيت الجهد ديالي بزاف. رجع ليا داكشي من بعد، ولكن الحمد لله الحمد لله، الله يسمح لنا من الوالدين، عطيت واحد الجهد اللي ما يمكنش، انا ما عمري كنت كنتوقع غادي يخرج مني داك الجهد. كيرجع عليك داكشي من بعد، ولكن الحمد لله كما قلت لكم péridurale كتعاون بزاف. كون ما كانتش péridurale j'imagine ما كنتش غنعطي داك الجهد كامل، غيكون فيها الحريق، غيكون فيك هذا السخفه هذه، ما غتقدريش. Mais الحمد لله كلشي داز مزيان وال bébé تزاد على خير وبخير. ولكن شوفوا معايا شنو غيطرا. Une fois خرج ليه راسو، كان دار عليه داك الحبل السري ثلاثة المرات. تخيلوا هادشي، normalement فاش كتكون هاد le cas بحال هكا خصهم يديروا césarienne، يمكنش نولد naturel. ولكن الحمد لله بقدرة الله وديك الطبيبة تبارك الله عليها، ما يمكنش شحال غزاله، كنبغي نشكرها من هنايا، فنه ديك الطبيبه. ما يمكنش انايا l'expérience ديالي مع هاد الاطباء في كندا كانت رائعة بزاف، الحمد لله ما كانت شي حاجة خايبه، والحمد لله طيحنا ربي في ناس مزيانين، soit les infirmières، soit الطبيبه، soit كل شيء. وكما قلت لكم صافي مع خرج راسو قطعت داك سميتو، بقات كتقول تصدمات حتى هي. ومن بعد عاد كملنا الدفيع وخرج le bébé كامل. والحمد لله كان كلشي هو هذاك، واخا شرب داك الماء التقيه وداك الشيء، mais الحمد لله كيبقى يتقيا à chaque fois كيخرج ليه داك الشيء وصافي، زعما même pas واحد 2 jours ما كيبقاش، كيولي كلشي مزيان. هادشي اللي كاين. بالنسبة واش ولدتي بالغراز، هذا هو السؤال اللي حير الجميع. كلشي يقول لي واش ولدتي بالغراز، واش. البنات، انا نقول لكم le cas ديالي. بزاف البنات غيكونوا بحالي نفس الحاجه، حيت ماشي انا الوحيده. انا هنا je pense هنا في كندا ما كيديروش داك قص العيجان، نقولها بالعربية سميتها قص العيجان، ما كيديروهاش je crois، انه انا ما قربوا ليا ما قاسوني ما حتى حاجه. انا اللي بقوة داك الجهد اللي عطيت كانوا شوية ديال ضروري من جريحات ضروري، donc داروا لي غريزات. يعني انا اللي جرحت راسي باش بديك la force اللي دفعت بها. ما داروش ليا هما حتى حاجه، ما قربوش ليا، ما داروا ليا والو. donc درت quelques غريزات effectivement، والحمد لله كان داكشي مزيان. اييه، من بعد ما كيمشي l'effet ديال péridurale كتحسي بالحريق، كيعطيوك Tylenol و Advil، كتبقاي تشربيه كل 4 السوايع، اللي كينفعك بزاف بزاف وكيحبس عليك الحريق. غير هو كيمشي l'effet ديالو ويرجع لك الحريق، du coup خصك تاخديهم كل 4 السوايع. انا خديتهم pendant تقريبا شي une semaine ولا اكثر اكثر، حتى ما بقاش كنحس بالحريق بزاف، صافي. والغريزات راه كيطيحوا بوحدهم، غير خاصك تعتني براسك وتاخدي. انا بحال مثلا خديت، خصني ن partager معكم هداك الشيء اللي خديت الصراحة بوحدو. خديت des trucs اللي كيبردوا عليك، ديريهم بحال اش غيسمي، انا ما عارفاش سمياتو، عطاتهم لي غير واحد صاحبتي، كما نقولها شكرا من هنايا اميمه. كيبردوا بزاف. واحد سبراي حتى هو، ديك القريعه حتى هي باش كتغسلي. donc غير تعتني براسك وتنقي المسائل ديالك، وكل شيء غادي يبرا بالزربه وكل شيء غيكون مزيان. ايه، الحريق كاين، ما كتقدريش تجلسي على راحتك، ما تقدريش تمشي على راحتك، الطواليت حتى هي ما ماشي على راحتك، mais كلشي كيفوت والحمد لله. كاين الدواء وكاين الراحه، ارتاحي مع راساتك. واخا راه ما كاينه راحة مع ال bébé، خصك ترضعي، خصك surtout الا كنتي بوحدك. انا كيما عارفين البنات انا بوحدي، ما عندي حتى شي واحد من famille، كنت غير كاينه غير انا وراجلي مسكين، اللي تا هو مسكين ما قصرش من جهدو، وقف معايا وكلشي. ولكن فاش كتكوني بوحدك راه كتكون شوية قاصحة القضيه، خصك تنوضي، خصك ديري شحال من حاجه، ولكن كلشي كيدوز. ها انا قدامكم درت شوية ديال السر باش ما نخلعكمش ب les cernes اللي ولاو عندي مع السهير. وكلشي فايت، يعني راه هذه غير مرحلة وضروري حتى هي فيها الزوين ديالها وفيها الخايب ديالها، واكيد الزوين اكثر من الخايب. كلشي الحمد لله بحلاوته، وهذا الشيء اللي كاين. ما عرفتش واش نسيت شي حاجه. غادي انا حطيت واحد ال questionnaire هنايا في انستغرام، نقول البنات شنو الاسئلة ديالكم. انا جاوبت على شي بنات، ولكن غنشوف هنايا الا كانوا des questions نقدر ندوزهم هنايا، غادي ندوزهم. نشوف congé المغرب، ما عرفتش شحال باش ناخذ rendez-vous ملي نرجع. حملت وهبطت congé المغرب، ما عرفتش على شحال باش ناخذ rendez-vous ملي نرجع. هذه غيتا. Alors على شحال باش ناخذ rendez-vous ملي ترجعي؟ غتمشي نيشان، الا كنتي في لونتاريو غتمشي نيشان لاي clinique، walk-in clinic اللي هو Appletree، ولا حتى في كيبيك غتمشي يشوفك généraliste sur place وغي référer ك. عافاك قربات تسالي la carte maladie ديالي، واش كاين شي حل ولا خاصني نخلص؟ وشحال الا عندك فكره. Alors الا كانت قربات تسالي la carte خصك تخلصي effectivement، كنظن ابتداء من 10 المليون. هادشي اللي عارفه انا. البنات، الا كنتو عارفين شي حاجة صحوا ليا. واش البر سلمى على سلامتك اختي، بغيت نسولك واش البراءه بغيتي تقصدي ملي تحسي بالوجع تمشي عندهم او ديريها ولا حتى الاخر؟ بغيت تقولي زعما ال péridurale؟ Alors الله يسلمك بعدا، البرا كديريها عندهم، ملي كتبغي تولدي عاد كديريها. هادشي اللي هادي لا فهمت la question ديالك، كديريها عندهم، ماشي انت كديريها بوحدك. كتمشي l'hôpital وكيجيك الوجع وصافي، كيشوفوا كلشي واجد، كيديروا لك ال péridurale. انت كتقربي صافي، شافوا فيك les contractions، كلشي هو هذاك و le col محلول وكلشي. Est-ce que c'est vrai, le bébé reste avec toi dans la chambre dès la naissance et c'est toi qui fais? Eh oui, bien sûr, كيبقى le bébé معاك ملي كيتزاد. كيحطوه في واحد اللعيبه، كتجي الا كان عنده شي مشكل الطبيبة د ال respiration، les infirmiers كيقلبوه واش كلشي مزيان وكيبقى معاك. انايا personnellement التجربة ديالي، le papa هو اللي بدل ليه les couches، هو اللي قاد ليه، هو اللي لبس ليه. كيوريكم bien sûr الا كنتو محتاجين شي حاجه. و voilà، نعطيكم واحد l'astuce. راكم شفتوني في la vidéo، les infirmières اللي كانوا مقابليني درنا ليهم واحد le petit geste غير هكايا، des trucs هكايا. درنا ليهم كل واحد واحد ال panier فيه هكا سقاطه كما كنقولوا حنايا، شيبس، هذا شوكولا، Red Bull، ناني نانا، غير le geste qui compte باش حتى هما ياخذوا هذاك الشيء en considération ويتعاملوا معكم شوية بلطف. كما حنا في المغرب خاصك تميزي على l'infirmière، هنا كديري le geste وهما كيفرحوا. عرفتو ما يمكنش شحال بقاو عليا: واو، هذا c'est gentil، j'ai de la chance، ناني نانا. فهمتي؟ يعني ديروا هاد القضية هادي باش حتى au cas où كنتو محتاجين مساعدة غيعطيوها لكم بلا ما يترددوا. هما غيعطيوها لكم، غير هما غيعطيوها لكم هاد المرة وهما فوق الزايد، فهمتوا؟ مثلا انا يعني قالوا لينا راه يعني بابا هو اللي بغى يبدل ليه وداك الشيء، mais حنا كنا محتاجين انهم يشافوني زعما ما قادراش، je suis pas capable باش نوض، باش هذا غادي يبدلوا ليه. بحال انا مثلا عاوناتني، دخلت معايا الطواليت، حاشاكم، كتقول لي voilà، هاد شدات ليا، بدلات ليا، المهم دارت معايا داك الشيء vraiment اللي ما يدارش. الله يعمرها دار هادوك كاملين كانوا تما. هذه هي la réponse ديال la question ديال ماريا. الحمد لله على السلامه. بغيت نسولك شحال بقيتي في l'hôpital، واش une seule nuitée؟ oui، ولدت في الليل مع 9 الليل، خرجت في الصباح مع 12 النهار. ما كان بامكاني نبقى نزيد زعما نهار اخر، mais انايا قررت انني نخرج وكنت باغا ناخذ chambre privée. زعما انا عرفتي شنو طرا ليا؟ نعاود لكم. عرفتي فاش دخلنا لديك la chambre d'accouchement صحابنا هذيك هي la chambre privée اللي حنا خدينا واللي غنخلصو، حيت chambre privée كتخلصيها. كاينين ثلاثة ديال الحوايج: كاينه chambre privée وكاينه chambre semi-privée وصافي، وكاينه انك هادو chambre semi-privée كتخلصي فيها شي 200 je crois، و ال privée كتخلصي فيها 300. ما علينا، احنا اختارينا chambre privée لانه راكم عارفين chambre semi-privée يكون معاك واحد اخر، ال bébé ديال مثلا la maman الاخرى غيبدا يبكي، ولدك حتى هو غيفيق. المهم حنا اختارينا ان ناخذ chambre privée. فاش دخلنا la chambre d'accouchement صحابنا هي هذيك la chambre privée، حتى tellement كان داكشي زوين ونقي وغزال. صافي، ملي سالينا و في الصباح فقنا، قالوا لنا راه voilà، واش بغيتو تمشيو la chambre privée؟ قالوا لنا راه ما كايناش disponible، خاصها تخوا. حنا كنقولوا لهم، قلنا لهم علاش هذه ماشي؟ راش قالنا لا، هذه هي، هذه la chambre غير ديال l'accouchement، الا بغيتو la chambre privée راه غتمشيو ليها من بعد، تسناو حتى تخوا، ما كايناش. حنا صافي فاش شفنا بحال هكاك وانايا الحمد لله قادرة نتمشى وقادرة هذا، فضلت انني نمشي بحالاتي للدار لانني ما كنت جايبه معايا بزاف الحاجات. البنات، ما ديروش واحد الاخطاء ديالي انني درت. انا سمعت صحاباتي قالوا لي راه كلشي كاين في l'hôpital، ما ديش معاك les couches بزاف، ما ديش معاك les lingettes، ما ديش معاك هادي، راه كلشي كاين. ايه، كلشي كاين، mais مثلا les couches عاد خاصك تعيطي لهم، حاطينش assez ديال les couches في la chambre، عاد خاصك تعيطي لهم: عافاك جيبوا لي، عافاك هذا. les lingettes عندهم غير فوطات كتفزقيهم وكتمسحي بهم، ما عندهمش des lingettes. Donc من الاحسن ان ديو معكم كاع داكشي اللي غتحتاجو. واخا تقولوا لا، غير ديو، اللهم تبقى الحاجة زعما ما محتاجاهاش ولا انك تحتاجيها. وحتى نتوما خلاص، انا ما كنت محتاجه والو، كلشي ديتو، غير ال bébé اللي وحلت فيه. وبالنسبة لل conjoint ديالك اللي غيكون معاك، راه ما عندوش فين ينعس، راه دايرين غير واحد الكريسي هو اللي غادي ينعس فيه. كاينه واحد البونجا هذا، mais من الاحسن جيب معاك الخده ديالك، جيب معاك الموينطه ديالك غير خفيفه، يجيبها معاه باش حتى هو يرتاح شويه، لانهم كيكونوا عاطين غير la maman اللي عاطينها الناموسيه ديالها وداك الشيء. الاب مسكين راه كيبقى غير جالس مقرد. donc من الاحسن جيبوا معاكم هذا الشيء، وحتى هو يجيب حويجاتو. مثلا انا راجلي، حيت بقينا تخيلوا من 5 الصباح في l'hôpital. حتى لغد ليه مع 12، donc احتاج حتى هو انه يبدل حتى شحال من حاجه. donc من الاحسن تجيبوا معكم، حتى الاباء يجيبوا معاهم حويجاتهم اللي غيحتاجوا، وال bébé يجيب معاكم كلشي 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 كلشي، les lingettes، هادي حويجات، وجيبوا الحويجات بزايد. مثلا انا حيت كان مسكين شرب داك الماء السقيه، بقى كيتقيا، chaque fois كنبدل ليه كيتقيا على حوايجو، chaque fois كنبدل ليه كيتقيا. هي يقدر يبقى عريان، كيقول لك عريان، انا بقى فيا لبستو غير هكا شي حاجة خفيفه، mais كيتقيا عليهم كاملين. هادشي اللي كاين البنات. نكملوا des questions ديال البنيتات. Comment j'ai trouvé midwife à Ottawa؟ Alors انا البنات كان عندي le choix، بصراحة ما كانش عندي le choix. صاحبتي مثلا خدات midwife، كاين واحد le site سميتو Midwife Ottawa East و Midwife Ottawa West. كاين، المهم كاين جوج ديال les sites، نحطهم لكم في ال description لتحت. هادو كتدخلي وكتعمري les informations ديالك وكيوصلك mail، اما انك تقبلتي، اما راكي في liste d'attente، اما على حساب، وغالبا كيكون داكشي عامر. حتى انا درت l'inscription، درتهم فيهم بجوج وعطاوني liste d'attente، قالوا لي عندنا بزاف les femmes في ديسمبر غادي يولدوا، puisque انا كانت due date ديالي في ديسمبر. قالوا لي ما يمكنش لينا، سمحي لينا، صافي غنحطوك في liste d'attente. ما عاودوش ردوا عليا. وفاش سولت لقيت انه من الاحسن انا اول مرة غادي نولد نتبع مع gynécologue. Effectivement ما ندمتش، gynécologue احسن بزاف. Midwife ما عندكش بزاف ديال، ما عندكش l'accès بزاف د الحاجات، كتبقاي تالفه. انا بعدا كلشي كان عندي مضبوط، les rendez-vous، الطبيبة ديالي ولداتني، كلشي كان عندي مضبوط، كنمشي اي حاجه، l'échographie كتصيفطني نديرها، عندي كلشي مضبوط، فهمتوا؟ Par contre midwife ما غيكونش عندك كلشي هو هذاك. انا كاينين بنات اللي كان عندهم expérience واعره. انا صاحبتي مثلا ولدات في الدار مع midwife، ولكن كانت والده déjà في المغرب، والده naturelle، وكان عندها الحظوظ انها غتولد tranquille وهذا. Donc جاها الوجع، عيطات لل midwife ديالها، قالت لها صافي راه مشى الحال، غنجي نولدك في الدار. Effectivement ولدتها في الدار، كلشي داز مزيان، كلشي هو هذاك. Mais انا personnellement من التجربة ديالي gynécologue كانت حسن حسن بزاف، وهادشي اللي كاين. Donc باش تلقاي midwife انا غنخلي لك le site. واحد البنت: على سلامتك اختي، جات ماماك لعندك فاش ولدتي؟ اختي انا ماما الله يرحمها، donc ما جا عندي حتى شي واحد، ما قدروش عندي la famille كلشي، la famille ديال راجلي حتى هما، mais ما قدروش. انا ان شاء الله غادي نهبط bientôt المغرب، donc هادشي اللي كاين. كيف داير التعامل ديالهم؟ انا قريبا نولد هنا في كندا، اول ولاده ليا. تعامل رائع، ما غاديش تندمي وغادي تشوفي الفرق كبير. الا كنتي déjà ولدتي في المغرب غتشوفي الفرق كبير. تجربه واعرة الحمد لله. واش اول رضاعه ال bébé تتوعتك؟ انا البنات خصني نعاود لكم الرضاعة دابا. ملي عاودت لكم انا هادشي، الا كانوا عندكم d'autres questions خليهم ليا. دابا نتوما اللي غتعاونوني وتقولوا لي التجربة ديالي مع الرضاعه، عطوني الحل. انا في الاول، في دوك les 3 jours الاولين، فاش كنت في l'hôpital رضعتو، عطيتو، ما اصلا ما كيكونش الحليب، كيكون غير داك كما كنقول ليه اللبا حنايا بالدارجة ديالنا. Donc كان غير شويه، وكان صراحة كان زعما خارج، donc ال bébé شوية ما عرفتش واش خدا ولا ما خداش. المهم انا شفتو رضع شويه. من بعد فاش جيت للدار البنات ما بقاش بغى ياخذ ليا le sein نهائيا. عطيته رضاعه، كان عندي داك الحليب ديال ما عرفتش شنو سميت ديك la marque، نسات ليا، ما علينا. عطيته ليه اللي كيكونوا واجدين، الحليب liquide واجد. من بعد حيت ما كانش عندي حليب، من بعد وصلني ال tire-lait، بقيت جالسة كندير ال tire-lait، خرج لي effectivement الحليب. جات عندي la sage-femme بعدا. باش تعرفوا البنات، انا اختاريت انني تجي عندي sage-femme، اصلا كيعطوك تختاروا. جات عندي sage-femme للدار لغد ليه après الولاده، وكتشوف ال bébé واش مزيان، كتعبر ليه le poids ديالو، كتشوف دقات القلب، كتشوف حتى انت واش مزيانه، كتشوف الكريشه ديالك واش كلشي هو هذاك، كتقلبك حتى انت la tension هادي، وكتشوف معاك الموضوع ديال الرضاعه. Effectivement بقات كتحاول معايا، ما بغاش، كنديرو ما عرفت شحال من هذا، والو ما بغاش، والو والو. عرفتي غير كتحطيه كيسكر، كيبدا يغوت ربي اللي خلقو وكيدور وجهو، صافي يعني frustré السيد. من بعد عطاتني واحد دوك اللعيبات ديال السيليكون كديريهم حتى هما في le sein. شدهم واحد شوية ومن بعد صافي حتى هو مبقاش باغيهم. صافي بقيت كنحاول معاه، كنحاول، عاودت جات عندي la sage-femme، عاودنا حاولنا، عاودنا حاولنا، والو. صافي دابا كندير غير tire-lait وكنعطيه، كندير tire-lait à chaque fois، كل ساعتين كندير tire-lait وكندير ليه في الرضاعة وكنعطيه. باقا كنحاول، ما عرفتش واش عندكم شي حل البنات. الصراحة عرفتي طاح ليا ال moral، عرفتي فاش ما بغاش، وبقيت كنبكي، جاني عرفتي طاح ليا الضيم، علاش ما بغاش، حسيت براسي déçue، فهمتوا؟ ايوا ما عرفتش دابا، عرفتش الا عندكم شي حل نتوما. حاولت نقلب في التيك توك، يقول لك ديري skin to skin، درنا skin to skin، ديري ديك لعيبة السيليكون درناها، حاولي تجوعيه، جوعتو شي 4 السوايع وما بغاش يشدها. ايوا ما عرفتش، عطوني الا عندكم شي حل البنات. وبهذا غنقول لكم الله يعاونكم، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. غندير لكم فيديو ديال كاع داكشي اللي غادي تحتاجو pour ال bébé ديالكم، البنيتات اللي يلاه غادي يولدوا، كاع داكشي اللي احتاجيت وكاع داكشي اللي ما غاديش تحتاجو اللي شريتو تقلبت فيه. بزاف الحوايج شريتهم، غير شريتهم ضيعت فيهم فلوس. كاين شي حوايج اللي رجعتهم heureusement حيت عندنا امازون كيرجع، وكاين شي حوايج اللي بقاو حاصلين عندي، c'est pas grave. Donc ولكن شي حوايج اللي must have غتحتاجوهم، غادي ندير لكم فيديو ونخلي لكم هادشي كامل ونعطيكم les liens من تاخذوهم. Voilà هادشي اللي كاين. كنبوسكم بزاف وشكرا على الدعوات ديالكم وعلى les commentaires ديالكم على الفيديو الاخر الولادة، عجبكم بزاف، كنشكركم بزاف والله يحفظكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وبسلامه عليكم.